النيكوتين مادة بتسبب الإدمان وبنحاول نقللها قدر المستطاع، وده الهدف من القناة هنا. الهدف من المحتوى مساعدتك على الإقلاع عن التدخين. القناة هنا ما بتوفرش منتجات، والمحتوى تعليمي صرف. المنتج ده يحتوي على نيكوتين وللكبار فقط. وصلت؟ شكرا. اتفضلوا معنا. فبنحس إن هي الأضرار بتاعة الفيبنج بكل بساطة. أنت بتاخد نيكوتين، والنيكوتين ذات نفسه مادة فيها نسبة من الضرر، بتسرع ضربات القلب، ترفع الضغط، تعمل شوية ستريس، بتجيب أرق. كل ما ترفع من نسبة النيكوتين اللي أنت بتستخدمها، كل ما تأثير النيكوتين على جسمك بيزيد. طب إحنا بنحاول نعمل إيه؟ إحنا بنحاول إن إحنا نطلع من التدخين العادي للفيبنج، ونقلل في استخدام النيكوتين سنة سنة لحد ما نبطل خالص. ده الهدف. طب ما قدرتش تبطل، على الأقل تبقى قللت النيكوتين وقللت الضرر. طب ما قدرتش تبطل سجاير، على الأقل تبقى قللت السجاير باستخدام الفيب جنب السجاير لو أنت مش قادر تبطل. طب تعالوا نتكلم شوية عن الفليفرز. في الليكويد بحر من الفليفرز، بس نقدر نقسمهم لمجموعات ثابتة. أولا نقول التوباكوهات، يعني هي طبعًا شبيهة بطعم تبغ أو طعم التبغ ذات نفسه، مش التبغ المحروق. ودي عيلة كبيرة وواسعة، ودي أول طريقك لإن أنت تخش عالم الvape من وجهة نظري. بيبقى في حاجات قريبة من طعم السيجار، حاجات قريبة من طعم السجاير. في الغالب كلها بتبقى ميكسات بقى، عليها nuts، عليها مكسرات، عليها كاسترد، عليها كراميل، عليها بسكوت. ما بتبقاش يعني سادة، ولما بتبقى سادة ما بتبقاش حلوة العادي. طب إيه تاني؟ في الحاجات المنتول، النعناع بتبقى برضه آآ يعني اتجاه كويس، ناس بتحبه. لأن already في ناس already كانت بتحب السجاير اللي بالنعناع. طيب، والحاجات اللي بالنعناع بتبقى فيها فواكه، بيبقى فيها توباكو، بيبقى فيها حاجات مختلفة، بتبقى اسمها نعناع بيور يعني. طب إيه تاني؟ مخبوزات، ودي عالم الكوكيز والكيك والتشيز كيك والكلام ده. ده عالم، وعالم في الفليفر بتاعه كبروفايل بيبقى جميل وحلو وممتاز. الكريمات ودرجات الكريمات والملكات والكلام ده، ودرجات جميلة وحلوة، وبرضه بتتعمل منها ميكسات حلوة جدا. الفواكه وما أدراك، كل طبقات الفواكه اللي ممكن تتخيلها موجودة في الإي ليكويد، وموجودة بطعم قريب من الطعم الحقيقي. عندك بقى الحاجات اللي شبه الكاندي والكلام ده والعصاير ومش عارف، يعني في هنا هوت كوليكشن ما يتحطش تحت كاتيجوري معين، ما يتحطش في حتة معينة، ولكن في بقى تشكيلة كبيرة كده من الحاجات الصغيرة، قهوة مش عارف إيه الكلام ده موجودة. بس تقريبا دي بشكل عام كده هو جميع أنواع الفليفرز، أو 90% من الفليفرز المستخدمة واللي هتلاقيها. وتحت كل كاتيجوري منهم في بحر. يعني زي ما احنا قلنا، تحت البيكري هتلاقي كوكيز وتشيز كيك، وهتلاقي موضوع واسع. برضه هتلاقي نفسك وهتلاقي اللي انت بتحبه في حتة معينة، يعني مع شوية تجربة لحد ما تلاقي الحاجة اللي فعلا لايقة على دماغك. طب احنا قلنا ان الليكويد فيه في جي وفيه بي جي وفيه نيكوتين وفيه فليفرز. ايه البي جي وايه الفي جي بس عشان تبقى فاهم بكل بساطة؟ بي جي اختصار لبروبيلين جلايكول، والفي جي اختصار لفيجيتابل جليسرين. بروبيلين جلايكول دي مادة كيميائية وبتبقى موجودة في أدوية وحاجات كتير بيتم استنشاقها، والجليسرين موجود كده كده برضه في أدوية كتير وفي حاجات كتير بيتم استنشاقها. البي جي بكل بساطة هو أخف من الفي جي كلزوجة. بيتم امتصاصه أسرع جوه القطنة اللي أنت بتستخدمها. الفي جي أتقل وهو اللي بيطلع البخار. البي جي هو اللي بيطلع الفليفر وبيدي الثروت هيت اللي أنت بتحسها من السيجارة. البي جي ملوش طعم وملوش ريحة. الفي جي ليه سنة تسكيرة شوية، سنة سويت كده موجودة، بتعمل تغيير شوية للطعم بتاع الفليفرز اللي موجود. الفي جي تقريبا الثروت هيت بتاعته خفيفة خالص أو شبه مش موجودة. من ناحية البخار بقى، البي جي ما بيطلعش بخار كتير.
الVG هو الأساس اللي موجود للبخار وهو اللي بيطلّع الproduction بتاع البخار. ما بين الPG والVG ونسبة وجودهم جوّه الliquid بتتحسب بالنسبة المئوية أو ده مقارنةً بده. النسبتين الأكتر استخدامًا هُم 50-50 و70-30. هنشرحهم وهنشرح معاهم مصطلحين هتسمعهم كتير. 50-50 يعني 50% جليسرين، 50 التانية بتبقى ما بين البروبلين والفليفر والنيكوتين. الفليفر والنيكوتين أصلًا الاتنين بيبقوا معمولين على قاعدة بروبلين، فهُم كأنهم بروبلين مضاف إليه طعم أو بروبلين مضاف إليه نيكوتين. 50-50 بتُستخدم كتير، بتُستخدم في الMTL أو الmouth to lung أو النَفَس اللي بيحاكي نَفَس السيجارة، النَفَس اللي أنت تاخده في بُقّك تجمّعه كده تسحبه على صدرك وبعد كده تطلّعه. 70-30 من الناحية التانية بتبقى الجليسرين أكتر من البروبلين أو من الميكس اللي ما بين البروبلين والفليفر والنيكوتين. 70% جليسرين، 30% بروبلين، وده بيستخدم أكتر في الDL أو الdirect lung أو النفس بتاع الشيشة، النفس اللي بيخش على صدرك مباشر من غير ما يقف في بُقّك وبعد كده تسحبه على صدرك. النسبة دي بتطلّع بخار أكتر، فبتبقى مطلوبة أكتر للdirect lung وللناس اللي هي عايزة تحاكي نَفَس الشيشة، زي كده. النَفَس دخل بشكل مباشر وطلع بعد كده على طول. ده الفرق ما بين الDL والMTL، لأن المصطلحين دول أنت هتسمعهم كتير، ولو دخلت الvape هتلاقي إنهم بيتقالوا كتير، فبتبقى فاهمهم وعارف ده كويس أوي. طيب إحنا هنبتدي بvape ماشي، إزاي نعمل إيه علشان خاطر الموضوع بالنسبة لنا يبقى تجربة جيدة؟ أولًا المنتج اللي أنت بتشتريه علشان خاطر تستخدمه كان hardware أو كان e-liquid لازم تجيب حاجة كويسة. ما تحاولش إن أنت تجيب أجهزة كلون أو أجهزة مش سليمة لعدة أسباب. أولًا مش هتاخد تجربة كويسة، ثانيًا في خطر لأن في هنا بطارية لو حصل فيها shortage فهي بتبقى قابلة لإن هي تبوم. تمام، دي أول نقطة. تاني نقطة الliquid، المواد الخام اللي مستخدمة في الliquid تختلف من براند للتاني. كل أمّا تجيب براند كويس كل أمّا هتاخد تجربة أفضل وهتبقى أفضل ليك على المستوى الصحي، لأن المواد الخام اللي مستخدمة بتبقى مواد خام جيدة. فدي أول نقطة. تاني نقطة الاستخدام الجيد للحاجة. ده جهاز tank disposable DL، هاشرب عليه 3 نيكوتين، هاشرب عليه 6، هاشرب عليه 0 أوكي، بس مش هاشرب عليه 12. لازم تستخدم الحاجة استخدام صح. من الناحية التانية ده pod system بياخد المفروض e-liquid بتركيز 50-50 علشان خاطر الكويل بتاعه يعيش. ما ينفعش إن أنا أحط فيه 80-20، في الحالة دي الكويل هيبوظ بسرعة. الاستخدام الجيد للحاجة يدي لك تجربة كويسة. حاجة كمان لازم تتأكد إن أنت الجهاز بتاعك نضيف. الدريب تيب دي أو المبسم ده أو أيا كان أنت هتسميها إيه، كارتريدج دي، الجزء ده على طول كده هو معرض لإيدك، معرض للترابيزة، معرض للعربية، معرض في جيبك للمتراب. لازم تتأكد على طول كل شوية إن هو نضيف علشان خاطر أنت هتبقى ما بتأذيش نفسك في محاولتك لإن أنت ما تأذيش نفسك. كده تقريبًا إحنا لمينا مع بعض كل الأساسيات اللي أنت ممكن تبقى عايز تعرفها علشان خاطر تبتدي رحلة الvaping بتاعتك. لو في أي حاجة عايز تسأل عليها اكتبها في الكومنتات، وتابع الchannel هنا علشان خاطر هنبتدي مع بعضينا نعرض منتجات مختلفة ونتكلم عن حاجات تانية كتير تخص الvape. لو أنت عايز تعمل التانك بتاعك، عايز تعمل rebuild، عايز تفهم الDIY بيتعمل إزاي، عايز تعرف أي حاجة، كله جاي في السكة. تابعنا وخليك معانا. صباحك حلو، مساك أحلى.